السلام عليكم متتبعين ديالي افريك دار بخير، لاباس عليكم، كلشي بخير. المهم كما كتشوفوا نهار جديد مع فيديو جديد. كما كتشوفوا راه حنا خارجين، مشينا للسوق، مشينا للمدينه، تقدينا داكشي اللي خاصنا، مشينا جبنا الحلوة ديال المناسبة ديال عرفت اخوتي شحال ديال التماره. عرفتي حسن عوان الناس اللي كيديروا عراسات كبار وكيديروا هادشي كبير. انا باغا ندير غير صويديقه، غير صويديقه، عرفتي راه غير صويديقه. هادي محنت قسما بالله الا تمحنت فيها قوة الجرا، ما كاينش اللي يعاونني قسما بالله الا غير بوحدي اللي تنجري، ما كاينش اللي يعاونني من غير الله سبحانه وتعالى. ولكن كلشي زين على كل حال، كلشي غيدوز، فهمتوا؟ كلشي غادي يدوز ان شاء الله بخير وعلى خير، وكيتبقى غير المعاوده، فهمتي؟ المهم الحمد لله والشكر لله. المهم هادشي اللي كان خوتي، مشينا. عرفتي الحرارة سخون، الحال سخون شويه، ما نقولش لكم الحال سخون شويه، وهزه معايا التربية قسما بالله الا هزيتو معايا وغادا بيه. وينو ايوا واش غدير؟ المهم ومشينا تقدينا داكشي اللي مازال خاص. تضطروا نشارك معكم الحلوة اللي جبت ونشارك معكم سميتو. ايوا المهم هادشي اللي كاين اخوتي. عاوتاني نمشي نشوف شنو خاص عاوتاني. شوف راه الحنة مشات ليا، كنت دايرة باش نحضر بها المناسبة ديالي، ساعة مشات، معليش دابا ان شاء الله نعاودها عاوتاني، حيت ما يمكنش ليا سميتو درتها بكري، ما خليتهاش حتى سميتو عاد سميتو درتها بكري ومشات بكري. ايوا المهم كلشي زين. المهم انتم دابا راه راجعين للدار. انا شكروا لي المتابعين ديالك. انت اللي غتشكرهم، انت اللي غتشكرهم، قول لهم السلام، سلم عليهم بعدا. السلام عليكم، بخير عليكم، كلشي مزيان. اش كتعاودوا؟ تتعاودوا الحرارة ديري مع الصاد. راه خدت الوليات وعندي لوسي صدقه خفيفة، ودعوا معايا. وحنا راه تمحنا، حنا تمحنا ودعوا معنا، تمحنا ودعوا معاها تهز القناة ديالها مسكينه راه هابطة. الله يسهل عليكم، الله يسهل عليكم بزاف وشكرا. هادي 3 سنين وحنا تجرجر فيها. لا سكتي، لا طلع لك القناة. oui مع مورا ما ولدت اخوتي راه والله العظيم. انا راه نهضر معاهم direct. مورا ما ولدت راه عرفتي ما خدمتش فيها والله، ما لحقت فيها شي حاجة شحال، عرفتي راني 4 شهور دابا ما رميت فيها حتى حاجة. 4 شهور راه ماشي ساهله، والناس تتبغي لا تبعاتك، تتبغي ترمي كل نهار فيديو باش تبقى تبعاك. الا ميكتي غلبتي عليها صافي تيمشيو. كاينين الناس مزيانه تينقصوا ك abonnés داكشي. اي كاين الناس معقول وكاين الناس داكشي اللي كاين. المهم غيكون الخير ان شاء الله، داكشي اللي كاين. الله يخليكم ليا خوتي. انتما كما كتشوفوا حنا راه مازال ما خرجنا، ما مشينا لا للبحر لا la piscine لا حتى حاجة، قلنا حتى نسالو ان شاء الله هاد المناسبة هادي ان شاء الله ندوزوها بخير وعلى خير. ديك الساعة راه ما نخرجوا والله الا راه شهر 6 ما خرجناش، دابا دخل شهر 7 ان شاء الله ملي غنخرجوا ضروري نخرجوا شوية، وملي غادي نخرج غنبقى نشارك معكم فيديوهات ديالي ونبقى نديكم معايا تشوفوا فين غنمشيو وفين غندورو، نديكم مع بزاف البلايص زوينين ان شاء الله وغتشوفوا كلشي. دابا كان اخوتي حنا دابا غاديين للدار، حنا دابا راجعين للدار. راه خليت واحد الولد ديالي خليته في الدار ما تيبغيش يخرج معايا، والله شنو كيدير. جبت معايا غير الصغير حيت الصغير ما لقيتش كي ندير نخليه، وما عنديش ما نخليه، ضروري خصني يدي معايا واخا بحدا في هاد الحرارة، ولكن يصبر معايا شوية. ها هو ناعس مسكين. ماما عطيني التليفون. جيتكم بهاد الزيف هذا. اسكت شوية، اسكت شوية خلينا ندوي. المهم اخوتي كما كتشوفوا من داك النهار اللي جينا من سميتو من المدينة تسخرنا، راه مازال ما وريتكمش شنو جبنا. المهم انتم كما كتشوفوا دابا غادي نحول معايا هاد الشيء هذا. انتم كما كتشوفوا غادي نحيد عليا ديك البوطه وداكشي. المهم داك التخربيق كامل غادي نطلعوه للسطح. وهذا الشيء كامل هذا عندي فيها الصابون، هذه الكونه ديال ولدي، الكريسه ديال ولدي. المهم انا غنشارك الفراء. مازال ما شاركتش معكم الحلوة اللي جبنا، دابا غنشاركها معكم ان شاء الله. المهم غادي نحيد شي حاجة اللي سميتو. ها انتم الدجاج هو جبتو، ما كانش اضاءه بزاف. الدجاج هو جبتو باش تجي المراة في العشية دير له الملحة وتقادو. المهم كما كتشوفوا غتجي لي المراة في العشيه، حيدي يدك، غتجي المراة في العشية باش تقاد لي الدجاج وداكشي. انا قلت لك سكوت. غتجي المراة في العشية تقاد لي الدجاج وداكشي. المهم غادي نشارك معكم كلشي، نشارك معكم كيفاش تتنقيه وكيفاش هذا. المهم نتوما معايا حتى نساليو ان شاء الله. يلا. ما تزعطيوش. يلا نعس. هانتوما هذا غير نحيدو حتى هما، نحيدو من هنايا ما يبقاش الخربيق باش ملي يجيو الناس بعدا يلقاو فين يجلسوا. المهم اخوتي ها نتوما كما كتشوفوا راني حيدت كلشي، ها نتوما حيدت كلشي تهنيت، بقى لي غير داك الفران غادي نحيدو حتى هو. ها نتوما الدجاج بقى باقي، دابا غتجي المراة واحد شوية، غتجي المراة باش تصاوب لي الدجاج، راه باقي مكونجلي قسما بالله الا باقي مكونجلي. دابا غادي يذوب ان شاء الله، غتجي المراة غتصاوبو ليا باش دير له ترقدو، دير له الملح وداك الشيء تقادو باش غدا ان شاء الله يجي طيبو. المهم كما كتشوفوا انا خويت دابا، خويت l'espace باش نستغلها. المهم البوطه حطيتها هنا، والله الا كنت محنسره في البوطه ومحنسره فسميتو، ربي جاب لي ثلاثة د البوطات في خطره قسما بالله. عرفتي راه تيسرت لي الامور بواحد الطريقة ما نقولش لكم، والله الا كنت محنسره فيهم تنقلب. اللي قلت له البوطه تيقول لي ما عنديش، اللي قلت له البوطه تيقول لي ما نعرفش انا. صافي بقيت كنسول تي انا ماشي من العاكزين، تنسول حتى تبارك الله جاب لي ربي ثلاثة د البوطات في خطره. ومازال قالوا لي الناس اللي بغيتيها جي خذيها مرحبا بك. قلت له سبحان الله تيسر لي امور سبحان الله العظيم فرمشت العين. عرفتي راه حتى صافي تقنط، صافي تقنط من رحمه الله. قلت صافي ما بقى والو، السبت غادي نبقى بلاش وما غادي نصدق ما دايرة والو. صافي عرفتي كنت اش كنت اخوتي معوله عليه نديرو، كنت معوله نطلع هاد السطح قسما بالله، كنت معوله نطلع هاد السطح وباش يطيبوا فيها. صافي هادشي اللي درت في راسي، قلت ما نبقاش نحزر حتى واحد، غنطلع هاد السطح يطيبوا فيها اللي ليها ليها. المهم اي حاجة طابت غتكل. المهم اي حاجة درتيها غطيب. المهم نطيبوا فيها. صافي هادشي اللي سميتو. ايوا صافي جاب لي ربي. ومازال السيدة قالت لي اللي بغيتيها راه عندي، جي خودي طباصل، خودي الكيسان، خودي اللي بغيتي. قلت لها شكرا ربي يحفظك راني عندي كلشي. قلت لها محنسره غير في البوطه، قالت لي عندي بوطه وما قدتكش تجي دي اخرى. والله العظيم والله الا مسكينه جابتها لي حتى لباب الدار قسما بالله. عرفتي راني تصدمت منها، حيت درت معاها غادي نجي عندها المحل نجي بابا من عند براسي قسما بالله الا مشيت بقيت هكا تدقات عليا الباب، قالت لي ياري هاكي البوطه راني جبتها لك. عرفتي بقيت غير مصدومة واحد المرة الله يعمر ليها الدار. المهم هذا ما كان اخوتي. المهم دابا نمشي نطلع على ولدي راني خليته في السطح. اشنو كنت جاية ندي؟ كنت جبت هادو ديتهم. دابا غنمشي نطلع على ولدي في السطح وهانتوما معايا. راني درت الصابون كيتصبر في السطح، هانتوما غنمشي نطلع على ولدي. هانتوما طفى لي الضو. هانتوما ولدي خليته في السطح. ها هو حبيبه، ها انتم اخوتي، ها هو ولدي في كريرسه. المهم انتم كيف كتشوفوا جيت لقيتو راه مازال جالس كيلعب. المهم انتم كيف كتشوفوا راني درت الصابون تتصبن، واحد بقات لي غير هاد المنطقة هادي غنشري هاد الحويجات دغيا يلبسو نحيدهم. عرفتي راه الجو غزال. هانتوما خوتي كما كتشوفوا دابا الدجاج راه قضاتو المرة بالملحه والحامض، عرفتي راه قضاتو وغسلاتو من داك الشيء رفيع. هانتوما عزلات الجناوح بوحدهم وعزلات الكبده بوحدها ونقاد داك الشيء هو هذاك الطب. المهم خلاتو حتى غدا ان شاء الله عاد طيبو ان شاء الله الا بغى الله. هانتوما كي جا.